بسم الله الرحمن الرحيم. دائما مع دروس الفيزياء السنة الثانية بكالوريا خيار فرنسية. اليوم مع تمرين جديد من تمارين درس لي زوند ميكانيك بروغريسيف. المطريد ديالو كتقول لا célérité V du son dans l'air est proportionnelle à la racine carrée. يعني il est proportionnel à la racine carrée de la température absolue T. إذا la température absolue T هي اللي كتكون بالكيلفين، بالكيلفان. إذا هنا la première question, exprimer mathématiquement cette propriété. إذا هنا قالوا لنا بأن في مالها proportionnel. شنو يعني proportionnel؟ يعني كتساوي واحد لا كونستونت مضروبة فاش؟ في داك لا غاسين كاري ديال لا تمبيراتور ابسولو. إذا هنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بأن لا فيتاس في مالها proportionnel. إذا واحد الفاكتور كا نسميوه coefficient de proportionnalité فوا proportionnel مع la racine carrée. إذا نديرو la racine carrée ديالاش؟ de la température absolue T. إذا هاد K شنو هو؟ avec K شنو هو؟ قلنا coefficient de proportionnalité. Ou T, هذه la température absolue. En Kelvin. Dans la température absolue en Kelvin, شنو هي؟ هي la température en degrés Celsius plus 273 273,15. هذه العلاقة باش كنحددو من دوغري سيلسيوس اللي عند كيلفين، وسبق لكم شفتوها في ترون كومان في الدرس ديال الشيمي ديال لا كونتي دو ماتيير. dans la deuxième question قال لك sachant que V1 كتساوي 340 متر par seconde à 15 degrés Celsius. La vitesse de 15 degrés Celsius هي 340 mètres. Calculer la célérité du son dans l'air à 25 degrés Celsius. عطاونا لا غولاسيون باش كنحولو من الدوغري سيلسيوس لعند الكيلفين. نمشيو نجاوبو على السؤال ديالنا. إذا هنا V1 شنو هي K فوا لا غاسين ديال لا تمبيراتور T1. T1 هي 15 degrés Celsius. و لا فيتاس V2 هي K فوا لا غاسين ديال لا تمبيراتور T2. إذا هنا يا إما نمشيو نحسبو K، عندنا V1 وعندنا T1 نحسبو K وعاد نرجعو لهاد العلاقة الثانية نعوضو، يا إما نحاولو أننا نديرو شي عملية بين هاد جوج علاقات اللي تلغي K. إذا العملية اللي ممكن نديروها بين هاد جوج علاقات وتلغي K هي القسمة. إذا درنا V2 sur V1 غتجينا هي لا غاسين دو T2 sur لا غاسين دو T1. إذا حنا باغيين V2 غتجينا هي V1 فوا لا غاسين ديال T2 sur T1. إذا V1 عطاوها لنا هي 340 متر بار سكوند، محتاجوش التحويل، فوا لا غاسين. إذا T1 هي 15 دوغري سلسيوس. إذا 15 نحولوها للكيلفين غنزيدو 273,15 على 25 بلس 273,15. إذا غتلقاو بأن لا فيتاس V2 est égale à 346 متر سكوند موان 1. وهذه كتأكد لنا الخاصية ديال لي زوند اللي شفناها في الدرس، واللي شفنا بأن لا فيتاس دو بروباغاسيون دي زوند ديبون دي بروبريتي دو ميليو دو بروباغاسيون. إذا هنا فاش غيرت لا تمبيراتور ديال الغاز ديال لاغ الغاز اللي خدامين به هنا هو لاغ، فاش غيرت لا تمبيراتور ديالو اللي هي وحده من لي بروبريتي ديالو تغيرات لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال لي زوند. وهذه عقلوا عليها مزيان بأن إلا تغيرت شي حاجة في لو ميليو دو بروباغاسيون، إلا تغيرت شي خاصية ولا شي بروبريتي من لي بروبريتي ديال الميليو دو بروباغاسيون، لا فيتاس دو بروباغاسيون ديال لي زوند فاري.